السلام عليكم الخوت، بخير هانيه، كلشي مزيان. هذا الفيديو ان شاء الله يكون مهم بزاف بالنسبة للطلبة اللي عاد بداو في ال programmation وكداو كيقراو langage C. غنخدموا فيه ان شاء الله les fonctions récursives. هاد ال terme هذا ولا هاد ال notion مهمة بزاف، كتعاون وكتسهل بزاف الخدمه، واخا هي شوية معقدة ولكن غنحاول ان شاء الله نحاول نبسطوها لكم ان شاء الله قدر الامكان في هذا الفيديو هذا. الله خليكم معايا. بطبيعة الحال نخدموا واحد التمارينات، نخدموا نصوبوا امثلة بطبيعة الحال ديال ال fonction اللي كتكالكولي ال puissance، اللي كتكالكولي ال factorielle. هادشي اللي غنديرو ان شاء الله في هذا الفيديو. تشوفوا بعد ال intro. تبارك الله عليكم. اولا شنو هي fonction récursive؟ fonction récursive هي واحد ال fonction اللي كتعيط لراسها. في ال corps ديال ال fonction كتلقى فيها دابا fonction سميتها ma fonction، كتلقى فيها ma fonction، يعني كتعيط لراسها. هذا هو التعريف ديالها. ما نقدرش نشرحه لكم غير هكاك وصافي، يعني خاصنا ضروري نخدموا على شي مثال، وبهذا اختاريت ال factorielle وال puissance حيت هادو بجوجهم هو اسهل ما كاين في les fonctions récursives. نبداو ان شاء الله بال factorielle. Factorielle شنو كتغوتوني؟ كتغوتوني لك واحد ال entier. Factorielle مثلا 3 factorielle، 3 في 2 في 1 هي 6، يعني ديما كيكون entier ما عمره يكون float. نسميوها factorielle. وشنو كتحط فيها؟ في قلب منك تحط فيها ديك العدد اللي باغي تحسب له factorielle ديالو. مثلا int نسميوه x. مزيان. دابا ندوزو لل corps ديال ال fonction. اولا باش في ال fonction récursive ماشي بحال ال fonction الاخرين، يعني خاصك ضروري تلقى واحد الحاجة اللي كتربط هاد بحال دابا هاد العملية الحسابيه، خاصك تجبد منها la récursivité. دابا راني نفسر لكم، نعطيكم مثال. مثلا الا بغينا نحسبوا 7 factorielle، ف7 factorielle شنو هي؟ ترجع كنتفكر ديك récursif شنو هي بالعربية، برهان بالترجع récursivité. المهم 7 بزاف ديال الناس ما فاهمينوش مزيان الترجع هذا، صعيب شوية، كان كيجينا صعيب ولكن حدك تولف مع راه ساهل ماشي شي حاجة. المهم حنا ماشي في ال maths دابا، في l'informatique، يعني خلينا مع التخصص ديالنا. هذا هو factorielle 7 في 6 في 5 في 4، هذا هو ال factorielle ديال 7. انا قلنا خاصك تجبد منه واحد الترجع، المهم تجبد منه شي حاجة اللي كتعاود، تجبد منه شي حاجة اللي كتعاود، هذا هو المهم. كاين الترجع على خلينا بديك المصطلحات، شي حاجة اللي كتعاود. هنا الا لاحظتي شنو درنا؟ درنا 7. دابا هذه اللي بغينا حنايا، دابا هاد ال x هادي هي تعاودت هنايا، هي 7. دير واحد ال espace، شنو كتلقى؟ طوال مزيان، ردوها هنا يعني 7 fois 6 في 5. شنو هي هاد 6 في 5 في 4 3؟ هي 6 factorielle. حنا بدينا نعرفو، حنا بدينا هي ال factorielle هي تعاودات. حنا كنا باغيين نحسبو factorielle 7، تصدقنا في ال factorielle 6. وهاد ال factorielle 6 شحال كتساوي؟ هي 7 نكتبوها هنا، هي 6 في 5 في 4 في 3 في 2 طق طق. اش كنستنتجو هنايا؟ هي 6 تعاودات، يعني هي 6 fois، وهنايا لقينا 5 في 4 في 3. شنو هي هاد 5 في 4؟ هي 5 factorielle. احنا بدينا نعرفو، انا بدينا هي ال fonction كتعاود. حنا عيطنا ل 6 factorielle، تصدقنا معيطين ل5، غنبقاو هكا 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 تنوصلو لياش؟ ل1 factorielle، غنوصلو ل1 factorielle. Voilà، هذا واحد factorielle شنو هي؟ هي 1 fois 0 factorielle، ولكن 0 factorielle فيها واحد ال exception. 0 factorielle هي 1، كتكون ديما 1. يعني شنو هنايا؟ غنحبسو وغنديرو واحد ال condition if x égale 0. شنو غنديرو؟ ديال ال exception اللي كاينه غنريتورني في البلاصة 1 بلا ما نحتاج ندير، بلا ما نحتاج نزيد. Else شنو غنديرو؟ شنو غنغوتورنيو؟ الا كانت مثلا 7 غنغوتورنيو 7، ها هي x fois شنو قلنا؟ Factorielle ديال العدد اللي قبل منه. و x fois ال factorielle ها هي ديال x moins 1. وحنا ناضي. يعني هنا نعطيكم دابا المراحل اللي غيوقع. هنايا حنا حطينا 7، شنو غدير؟ دير لك 7 fois ال factorielle ديال 6، غتدخل عاوتاني لهنا 6، شنو هي؟ هي 6 في ال factorielle ديال 5. غتبقى غادي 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 تتوصل لواحد. واحد شنو هي؟ هي واحد في ال factorielle ديال 0. غنحطوها عاوتاني هنا في ال x 0. شنو غنديرو؟ if x تساوي 0، تساوي 0، return واحد. نرجعو لل fonction القديم ديال واحد. هنا كنا في واحد factorielle 0، factorielle 0 هي واحد، ها هي واحد فوق واحد. نرجعو للجوج، كنت هنا جوج فوق ال factorielle د واحد. ال factorielle د واحد راه عندنا دابا العلاقة ديالها، عندنا القيمة ديالها هي واحد. جوج فوق واحد جوج. نرجعو لثلاثة، ثلاثة فوق جوج ستة، ستة عاوتاني factorielle ديال ثلاثة في ربعة، هي غادي تتوصل لسبعة. نجربو هنايا، نديرو نيشان printf la factorielle de 7 et 7 بزاف، نديرو غير 4 مثلا. هنايا pourcentage d عندك نساوها، هنايا factorielle ديال 4. شحال هي 4 في 3؟ هي 12، 12 في 2 24. نسيت هادشي هذا. 24، شوفو 24 الرضا، 24 في 5 شحال هي؟ 24 في 5 تجيك 80، 4 في 5 20، هي 100، 100، 100. علاش 120؟ نشوف factorielle ديال قلنا 24، vrai، 20 في 5 هي 100، 5 في 4 20، 120. هنا شنو غنديرو دابا؟ نحسبو ال puissance، fonction ديال ال puissance. حاولوا تصوبوها راسكم، ديروا pause للفيديو، سيروا حاولوا تصوروا راسكم باش تشوفوا واش فهمتوا ولا لا. هنا شنو نديرو؟ puissance، شنو غتعطوني؟ puissance deux راه puissance 4 16، يعني ديما تكون شنو؟ غتكون entier. هنا شنو غنحتاجو؟ جوج ديال les paramètres، ال valeur شنو سميتو ال x و la puissance ديالو اللي هو n، x à la puissance n. شنو غنديرو؟ نفس الشيء، شنو هي deux à la puissance هذا ب4؟ شنو هي؟ هي deux fois شنو؟ deux à la puissance 3. عاوتاني deux puissance 3 شنو هي؟ هي deux fois deux à la puissance 2، وانت غادي انت نوصلو ل deux fois deux à la puissance 0. هذا هو ال cas particulier، l'exception اللي هي واحد. يعني هنا غنديرو واحد نمحيو بعدا لينا هادشي، منطيحوش المشكل ديال قبيله. هنا غنديرو if n égal 0، شنو غنريتورنيو؟ واحد. يعني n'importe quel soit x راه n، الا كانت n كتساوي 0 شنو غنغوتورنيو؟ واحد. مزيان. else شنو غنديرو؟ شنو غنغوتورنيو؟ قلنا ال x fois ال puissance ديالاش؟ x à la puissance n moins. صافي، صلاة على النبي. عطاو مثال ديال جوج à la puissance 4. هنايا غنكومباريو ال 4 مع ال 0، لا، يعني غندوزو لهنا غنديرو جوج fois puissance ديالاش؟ ديال جوج à la puissance 3. غندوزو عاوتاني ل 3، واش 3 égal 0؟ لا، نفس الشيء، يعني هنا تولي 3 fois la puissance 2، وهنايا 2، نفس الشيء. عاوتاني غنبقاو غاديين نوصلو لواحد، هنايا 2 وهنايا 0، نوصلو ل 0، هنايا غتوني واحد. يعني هادي غتغوتوني لك واحد فاش كيكون كيساوي واحد، باش كتكون n كتساوي واحد. يعني هنا x fois واحد تجينا شحال؟ هي جوج. عاوتاني غندوزو باش تكون هادي جوج وهادي puissance ديالاش؟ ديال هنايا جوج، هنا واحد. راه déjà حسبناها هي جوج، جوج fois جوج ربعة. عاوتاني ندوزو هنايا جوج، هنا ثلاثة، يعني سمحوا لي هنا. المهم تبقى غادي هكا باش ما ندوخكمش، ما تدوخونيش نتوما. صافي، هنا نفس الشيء، غنديرو printf ونكتبو هادشي هذا. نديرو مثال la puissance ولا deux à la puissance de quoi؟ مثلا ربعة، et هنايا pourcentage d، هنايا نكتبو puissance ديال اش؟ ديال 2.4. deux puissance 4 هي 16 هي. المهم هنا باش ما ندوخوش نديرو واحد retour à la ligne. 2 puissance 4 est 16. مزيان. بغيتو نجربو كاع هنايا خمسة، يعني تعطيك 32. صافي، 32، مزيان. يعني كلشي خدام كما شفتو. اول خطوة خاصكم ديروها هي هاد العملية اللي غديرو، خاصك تجبد منها شي حاجة كتعاود. دابا هنا كما شفتو 2 puissance 4 هي 2 fois 2 puissance 3. مزيان. يعني داك 2 puissance 3 راه كنعيطوا نفس ال fonction. هذه هي la récursivité، هذه هي ال fonction récursive. كنتمنى تكونوا استفدتوا. بطبيعة الحال حاولوا تقلبوا على تمارين وتخدموهم. انا عطيتكم دابا غير جوج ديال الامثلة غير باش تضبطوا تفهموا ال principe. يعني واحد خاصك تكون فاهم ال principe، يكفي تكون فاهم ال principe باش تصاوب اسئلة صعاب وتمارين صعاب. هادشي اللي كاين، تبارك الله عليكم. نشوفوا فيديو واحد اخر والله يعاونكم.